الذي اصطفاه ونصرنا لما يوجب الزلفة لديه ووصول إليه فأمرنا بصيام شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن وجعل فيه ليلة القدر التي هي خير من 1000 شهر، وهو شهر الله وسيد الشهور وشهر التوبة وشهر المغفرة، فصمنا نهاره وقمنا ليله على تقصير، وأدينا فيه من حقه قليلا من قصير، حتى فارقنا عند تمامه وقته وانقطاعه مدته، فنحن نودعه وداعنا عز فراقه علينا وأوحشرنا إسرافنا عنا قائلون: السلام عليك يا شهر الله الأكبر.